المزمور التاسع والثمانون، قصيدة لأيثان الأزراح. بمراحم الرب أغني إلى الدهر، لدور فدور أخبر عن حقك بفمي. لأني قلت إن الرحمة إلى الدهر تبنى، السماوات تثبت فيها حقك. قطعت عهدا مع مختاري، حلفت لداود عبدي. إلى الدهر أثبت نسلك، وأبني إلى دور فدور كرسيك. والسماوات تحمد عجائبك يا رب، وحقك أيضا في جماعة القديسين، لأنه من في السماء يعادل الرب؟ من يشبه الرب بين أبناء الله؟ إله مهوب جدا في مؤامرة القديسين، ومخوف عند جميع الذين حوله. يا رب إله الجنود، من مثلك؟ قوي رب وحقك من حولك. أنت متسلط على كبرياء البحر، عند ارتفاع لججه أنت تسكنها. أنت سحقت رهب مثل القتيل، بذراع قوتك بددت أعداءك. لك السماوات، لك أيضا الأرض المسكونة وملؤها، أنت أسستهما. الشمال والجنوب أنت خلقتهما، طابور وحرمون باسمك يهتفان. لك ذراع القدرة، قوية يدك، مرتفعة يمينك. العدل والحق قاعدة كرسيك. الرحمة والأمانة تتقدمان أمام وجهك. طوبى للشعب العارفين الهتاف، يا رب بنور وجهك يسلكون. باسمك يبتهجون اليوم كله، وبعدلك يرتفعون. لأنك أنت فخر قوتهم، وبرضاك ينتصب قرننا. لأن الرب مجننا، وقدوس إسرائيل ملكنا. حينئذ كلمت برؤيا تقيك، وقلت جعلت عونا على قويا. رفعت مختارا من بين الشعب، وجدت داود عبدي. بدهن قدسي مسحته، الذي تثبت يدي معه، أيضا ذراعي تشدده. لا يرغمه عدو،
وابن الإثم لا يذلله. وأسحق أعداءه أمام وجهه وأضرب مبغضيه. أما أمانتي ورحمتي فمعه، وباسمي ينتصب قرنه. وأجعل على البحر يده وعلى الأنهار يمينه. هو يدعوني أبي أنت، إلهي وصخرة خلاصي. أنا أيضا أجعله بكرا أعلى من ملوك الأرض. إلى الدهر أحفظ له رحمتي، وعهدي يثبت له. وأجعل إلى الأبد نسله. وكرسيه مثل أيام السماوات. إن ترك بنوه شريعتي ولم يسلكوا بأحكامي، إن نقضوا فرائضي ولم يحفظوا وصاياي، أفتقد بعصا معصيتهم وبضربات إثمهم. أما رحمتي فلا أنزعها عنه، ولا أكذب من جهة أمانتي، لا أنقض عهدي. ولا أغير ما خرج من شفتي، مرة حلفت بقدسي أني لا أكذب لداود، نسله إلى الدهر يكون، وكرسيه كالشمس أمامي، مثل القمر يثبت إلى الدهر، والشاهد في السماء أمين. لكنك رفضت ورذلت، غضبت على مسيحك، نقضت عهد عبدك، نجست تاجه في التراب، هدمت كل جدرانه، جعلت حصونه خرابا، أفسده كل عابر الطريق، صار عارا عند جيرانه. رفعت يمين مضايقيه، فرحت جميع أعدائه، أيضا رددت حد سيفه ولم تنصره في القتال. أبطلت بهاءه وألقيت كرسيه إلى الأرض. قصرت أيام شبابه، غطيته بالخزي. حتى متى يا رب تختبئ كل الاختباء؟ حتى متى يتقد كالنار غضبك؟ اذكر كيف انا زائل. الى اي باطل خلقت جميع بني ادم؟ اي انسان يحيا ولا يرى الموت؟ اي ينجي نفسه من يد الهاويه؟
أين مراحمك الأول يا رب التي حلفت بها لداود بأمانتك؟ اذكر يا رب عار عبيدك الذي أحتمله في حضني من كثرة الأمم كلها، الذي به عير أعداؤك يا رب، الذين عيروا آثار مسيحك. مبارك الرب إلى الدهر. آمين فآمين.